السلام عليكم، مع السلامة ومرحبا بك. في الفيديو هذايا باش نحاول نحكي على الكوتي فينونسمون نتاع البروجي نتاعك في السوسيتي كلوب شوب ريوردز. دونك ديما يجوني دي كيستيون من لي ممبر الجدد ويمكن انت منهم. السؤال هذايا هو علاش ما نكون بارتنير الا ما نعمل انفستيسمون نتاع يعني حسب البلاد نتاعك. باغ اكزومبل في تونس 84950 يقول لك علاش نعمل الانفستيسمون هذا، معناها شنو الهدف نتاعو وعلاش انا بالضبط ندفع الفلوس هذوما. باهي الفيديو هذا مش نحكي فيه علاش البارتنير ما ينجم يكون بارتنير الا ما يعمل انفستيسمون. دونك اول حاجه لازم تكون فاهمها منيح ومتاكد منها وكونفينكي على الاخر بها. كونك انت اليوم مش تكون بروجي في السوسيتي كلوب شوب، معناها راك ماكش ساليريي والا تخدم مع شركه معناها في اوقات معينه وتكون عندك سالير نهايه كل شهر. انت اليوم مش تحصل على دي روفوني، وكي تولي بارتنير ديجا انت تكون في بروجي مع الشركه. باهي كي نقولوا بروجي، انت نورمالمون ولا ريالمون كي تجي تعمل بروجي في حياتك اش لازم يكون عندك؟ اول حاجه لازم يكون عندك ايدي نتاع بروجي. باهي وقت تقول عندي ايدي نتاع بروجي انسيفيزون باش معناها انسيفيزون باش تمشي انا ديريكت نبدا نخدم في البروجي هذا. دونك وقت نقول عندي ايدي دو بروجي لازمني نعمل ليتيد نتاع البروجي هذا، ليتيد نتاع ليدي هذه. دونك ليتيد هذه تصير من النواحي الكل. مثلا ليتيد معناها بالكوتي اسكو البروجي نتاعي نجم ينجح ولا، شكون المنافسين نتاعي في السوق، قداش باش يتكلف عليا البروجي هذا. دونك الانسان يعمل ايتيد من دراسه شامله للبروجي نتاعو قبل ما يبدا وينطلق فعلا في تطبيق البروجي نتاعو في الامر الواقع. بالنسبه ليك انت ليدي نتاع البروجي هي الكونسيبت نتاع الدي اتش اس، والسوسيتي ماهيش معناها ماناش عندنا ايدي باش نجربوها يمكن تنجح يمكن لا. هذه الايدي عندها 17 سنه تخدم على روحها السوسيتي، معناها تصير مارشي في المارشي وامورها واضحه، معناها ليدي بالنسبه لنا 100% معناها ناجحه. دونك بالنسبه ليك فما برشا حاجات اللي تنجم تعملها في البروجي نتاعك ديجا راك تحطك بيه، معناها راك تحطك منهم السوسيتي كلوب شوب ريورد. توا نجيو للكوتي فينونسيير. انت ما تنجم تكون بارتنير الا ما تعمل انفستيسمون، لكن السوسيتي عطاتك فرصه باش تعمل انسكريبسيون غراتويت، والانسكريبسيون غراتويت عطاتك فيها ديزافونتاج، من بينهم البوسيبيليتي انك تشري باقل تكلفه ممكنه، البوسيبيليتي انك تعمل انسكريبسيون تاع دوتر ممبر وتاخذ عليهم كوميسيون وقت هما يشريو، البوسيبيليتي انك تبيع لي كارت. هذايا الكل عطاته لك السوسيتي غراتويتمون. دونك السوسيتي هي تعاونك معناها من الحكايه هذه غراتويتمون. لكن علاش الانسكريبسيون بارتنير بايونت بارابور للافيليي ولا الممبر ولا البارتنر دي سي؟ على خاطر تو سامبلومون البارتنير هو شريك تجاري، معناها ماهوش كيما لافيليي ولا الممبر ولا البارتنر دي سي اللي نجمو نعتبريو دي كليون يستغلوا في البروغرام بور توشي كيلكو كوميسيون. لكن البارتنير هو شريك فاش؟ شريك انه مش يديفلوبي ليدي نتاع الشركه. يعني وقت انت تدخل معك كوميرسون ولا جمعيه ولا ممبر بورتور دو لا كارت ولا تبيع كارت، هذوكم ديجا مسجلين عندك انت قبل ما هم مسجلين عند الشركه. اوكي، هذه لازمك تفهمها منيح. معناها فهمشي انسان عنده بروجي وما عندوش اليات العمل باش يجاري بهم لونتربريز نتاعو. باغ اكزومبل تقول لي باهي عندي البي سي وعندي كونيكسيون انترنت، وي سي فري، لكن حتى غيرك عنده الكونيكسيون انترنت، لكن انت مش تميز على الناس هذوما. يعني اللونتوراج كونه عندك سونتر دافير بارتنير. السونتر دافير بارتنير هذا فيه تو لي زوتي نيسيسير اللي تخليك تجاري لونتربريز نتاعك دو ا جيسكا زد. معناها فما الاهم لي زوتي اللي نجمو نحكيو عليهم، فما الرابور داكتيفيتي، فما الرابور رابور داكتيفيتي هو يجيب لك تو الحاجات، يعني كل كبيره وصغيره صارت في اليوم اللي تحب عليه انت. مثلا شكون من لي ممبر عمل لشا، شكون دخل للكونت نتاعو، شكون دخل شاف بوزيسيون دي سي، شكون اي ليان يكليك عليه الممبر في البورتاي نتاعو معناها الجراتوي، تجيك انت نوتيفيكاسيون في التابلو هذا في الرابور داكتيفيتي وقتها من المنزل نتاعك. وفي كل وقت نجم تشوف كل كبيره وصغيره قاعده تصير معناها في الاورغانيزاسيون اللي انت قاعد تكون فيها، سواء انت والليكيب اللي معك. بهذا رابور داكتيفيتي. فما رابور اخر هو الرابور دو جروب. الرابور دو جروب يعطيك لمحه
على الجروب اللي انت قاعد تكون فيه، سواء الرابور نتاع لي بارتنير او بيان نتاع الرابور نتاع لي بارتنر دي سي. كيف فما الرابور ديكيب نتاع ليكيب كامله، معناها اللي موجوده سواء معك انت ولا مع الناس اللي قبلك ولا مع لي زوتر بارتنير. فما لي جيد دو فورماسيون، لي جيد دو فورماسيون هذوما عرفتي السوسيتي تعطيك البروجي وكيفاش تنجح البروجي، معناها الجيد نتاعو. الكور دو فورماسيون هذوما باش يسهلوا لك برشا حاجات في الخدمه نتاعك، باش تلقى دي كور اللي بالحق اذا كان تقراها منيح وتطبق الكونتيني نتاعهم البروجي نتاعك يكون معناها ناجح رابيدمون، معناها في ساعه تنجح بالبروجي هذا، ما تضيعش برشا وقت وما تعملش برشا اغلاط باش توصل للهدف نتاعك. دونك فما مثلا التابلو نتاع لافيشاج تعرف به كل كبيره وصغيره قاعده تصير في السوسيتي. دونك السونتر دافير هو مجموعه من لي رابور ومجموعه من لي زوتي اللي تخليك تجيري لورغانيزاسيون نتاعك. هذاك ماتريال الخدمه نتاعك. فهمشي انسان يخدم وما عندوش ماتريال الخدمه نتاعو، اي خدمه انسان لازم معاون الخدمه نتاعو. المعاون نتاع الخدمه نتاعك هو البي سي والكونيكسيون والسونتر دافير هذا. دونك السونتر دافير هذا هو سي ان شارج عند الشركه، معناها ديجا هذوكم لي باز دو دوني اكسيتيرا اللي هي السوسيتي قاعده تخلص عليهم وتوفرهم عند لي بارتنير. دونك انت تنجمش تتقاسم المرابح مع الشركه، فهمشي شريك تجاري يتقاسم المرابح وما يتقاسمش الشارج الاداء، ما يفهمش. دونك كيف وقت انت تدخل بارتنير الشركه منين باش تخلصك على البارتنير هذاك؟ من الانسكريبسيون اللي هو قام بها، اللي سواء فيها بورسنتاج على السونتر دافير نتاعو وبورسنتاج على الفورماسيون اللي انت باش تقدمها له. دونك الشريك التجاري كيما قلت لك كيما يتقاسم المرابح مش يتقاسم الاداءات، ما فماش شراكه انه انسان يربح والاخر يخلص وحده. دونك باش تنجم تكون بارتنير لازمك تاخذ السونتر دافير هذا، من غير السونتر دافير هذا tu ne peux pas معناها gérer votre organisation. دونك ميم تنجم تسال اي بارتنير معانا تقول له نهار اللي يعملوا مينتونونس وما يخدمش السونتر دافير نتاعك بوندون 2 زور، تو يقول لك نتبلاك ما عادش نافونسي حتى شيء، ما عادش نراقب حتى شيء. دونك هذايا تابل دوبار نتاع لونتربريز نتاعك، يعوض لك هكا الناس، يعوض لك الكرام نتاع المحل، يعوض لك الناس اللي تخدم معاك، يعوض لك الشارج نتاع الضوء والتليفون واكسيتيرا. داكور، هذا هو. ايماجيني انت الشركه قالت لك ما تنجم تكون معايا الا ما تمشي تعمل بيرو في الولايه اللي انت تسكن فيها، برا عاد باش تمشي تعمل بيرو تحب لك كرا وتحب لك شارج وتحب لك معناها لامينجمون نتاعو، هذا الكل مش يخلق لك اداءات. كل بروجي في الدنيا هذه يتطلب راس مال، ما فماش انسان مش يعمل بروجي افيك 0 ملي. دونك البروجي هذا مش يتكلف منك مبلغ بسيط برشا اللي هو في حدود $50. المبلغ هذايا بسيط على الاخر، ما فما حتى بروجي في الدنيا هذه تنجم تبدا بانفستيسمون بسيط. هذا لا يتطلب منك تمشي تاخذ قرض من البنك، لا يتطلب منك انك بالحق تقعد سنين وانت تلمد باش تبدا الانفستيسمون تاعك. هذايا كيلك سوا انت السيتياسيون تاعك ايتيديون او بيان تخدم او بيان حتى في الشمال، المبلغ اللي باش تبدا به البروجي نتاعك هو مبلغ بسيط. اوكي باهي. دونك هذاك هو معناها الانفستيسمون اللي انت باش تعمله، هو الراس المال نتاع البروجي نتاعك. جو بونس توا اللي انت فهمت علاش نعملوا انفستيسمون، باش ناخذوا السونتر دافير اللي باش نجيريو بيه ليكيب نتاعنا. توا قداش باش يتكلف عليا البروجي معناها في الخدمه نتاعي، قداش باش يتكلف واسكو البروجي هذا باش يكون رونتابل ولا؟ هذا باش تكتشفوه زادا في فيديو اخر باش نحكيو فيه على راس المال هذايا، معناها الانفستيسمون اللي انت مش اللي قمت به، معناها اسكو نتاع شهر ولا شهرين ولا اكسيتيرا، وشنو هما الاداءات الشهريه لوتو فينانسمون، باش نحكيو على اللوتو فينانسمون يعني التمويل الذاتي للمشروع نتاعك، كيفاش توصل تحقق اللوتو فينانسمون نتاع البروجي نتاعك. هذا اللي باش نكتشفوه ان شاء الله في فيديو دو فورماسيون يحكي سبيسيالمون على l'autofinancement. Merci pour votre attention et à la prochaine.